مرحبا حبايبي، شلونكم؟ اليوم راح نسوي حلاوة الجزر. هذا عندي جزر كيلو تقريبا، وهاي دا هسه دا اشوفكم شلون تقشيره. هسه هاي ببطنها، هاي هذا الجزر العراقي يصير ببطنها هاي اللي تصير قوية بالحلاوة، لازم اطلعها. هاي تطلع هاي لان ما تصير بالحلاوة، تصير قوية ما تنهرس. طيب لا. هاي النظفة حبايبي وارجع لكم. هاي حبايبي الجزر كملت ثرم. هسه اشوفكم المقادير الحلاوة. هاي كوب العفو ونص شكر، هذا 4 خواشيق نشا، هذا خاشوقة مي ورد، خاشوقة هيل، هاي عصرة ليمونة، نص ليمونة مو هواية، زيت، دهن حار، هذا المبروش للتزيين، مبروش جوز الهند، وهاي الليمونة اللي ابرش القشر مالتها يعني للطعام. هسه نحطها للطباخ ونشوفكم. هسه نحط له المي عمود يسلق. هاي المي كفاية. هاي حبايبي نغطيه هسه لمن يبدي ينسلق الجزر زين ونرجع لكم. هسه حبايبي انسلق الجزر، اخذ كفايته بالسلق. هسه عاد نطش المي بيه ونهرسه. تابعوني. هرسه بهاي الهراسه. هو ياخذ وقت ويانا يعني بالهرس. حبايبي كملت هرس هسه، بس شوية العراقي بالهرس يضوج يعني، الا محضرة الطعام يلا كملته، مو مثل المستورد رأسا. هاي حبايبي زيت، هاي خاشوقة الدهن الحر. أنا ما أحطه رأسا على الجزر والهاي، بس أموع تقريبا الدهن وبعدين أحط الجزر. هسه نحط الجزر. هسه نقلبه. هسه حبايبي احط النشا وياه. نبقى نقلب بيه. هسه احط الشكر. هاي كوب ونص شكر. حسب الرغبة، يعني يريدها حلوة، يريدها وسط، يعني كيفكم. يحبها حلوة، حالاتها يعني قوية، يحط كوبين. هسه احط مي ورد الطريات، وهاي العصرة الليمون الحامضة. هسه حبايبي نظل نقلب بيه ونرجع لكم. هسه حبايبي نبقى نقلب بيها، وحط لها هاي برشة الليمونة شوية تعطي طعم الليمون طيب، مو هواية بس هيجي عالطعم. هاي تبقى تقلب بيها لما تلم شوية الحلاوة. هاي اللي رشة الهيل. أنا معلية النار لأن على مود المي اللي بيها، على مود يتبخر. أبقى وياها أقلب فيها، يعني ما أعوفها. هسه حبايبي لمت الحلاوة هاي كملت، بعد ما تحتاج هاي. هسه نطفيها ونقدم معي نشوفكم يوم. هسه نقدمها. هسه حبايبي اقدمها وارجع لكم. هسه كملناها حبايب، صبيناها. هسه نزينها، اي شي زينوها، لا تقيدون بالتزيين من اي شي الموجود بالبيت. مبروش جوز الهند، فستق الحلبي، جوز، اي شي. هاي كملنا حبايب الحلاوة، ونشوفكم إن شاء الله بألف خير. عافية.